لقاء اليوم كما تعلمون 25 سنة ديال تربع صاحب الجلالة، وهذه مؤسسة دستورية فيها غرفة التجارة والصناعة والخدمات للدار البيضاء السطات، فيها منتسبين تجار ومقاولات صغيرة ومتوسطة. أردت أن تدير هذه الندوة أو هذا الاجتماع المصغر ولكن في حد ذاته كبير جدا. نحن اليوم نسلط الضوء على الحكم ديال 25 سنة ديال سيدنا، وهذا ما يكفيناش يوم أو يومين أو شهر لسرده كله، ولكن بعض النقاط هي الدستور الجديد 2011، فهي المشاورات مع الشعب ومع المواطنين وكان بالإجماع، كذلك كوفيد 2020، كذلك البنية التحتية، المشاريع الاقتصادية، السكن، الاقتصاد، الزلزال، الحوز، يعني مدونة الأسرة، كذلك يعني مشاريع كبرى تحتية وبنايات، كذلك أفريقيا والاستثمار والوجود ديالنا في أفريقيا والاستثمار المغربي في أفريقيا، وهذا مهم جيدا، وخاصة المناطق الأفريقية ساحل كما تذكر كما جاءت في الخطاب صاحب الجلالة. واليوم كنسلطوا الضوء أكثر مع الأساتذة والخبراء باش نشوفوا الجيل اللي جاي، المقاولات الصغيرة والمتوسطة، كنحطهم في الصورة. المغرب اكتسب 25 سنة ديال الخبرة وديال العمل وديال يعني المجهود الدؤوب، خاصة الاعتراف الأخير ديال فرنسا اللي هي عندها كرسي يعني في الأمم المتحدة دائم، وهذا كيشجع المغرب وغادي يعاون المغرب أكثر. الاعتراف ديال أمريكا، الاعتراف ديال البرتغال، ديال فرنسا، إسبانيا، ألمانيا، وهذا كله مجهود ديال جلالة الملك الله ينصرو، وخاصة احنا كمؤسسة وكرجال أعمال إلا مجندين وراء صاحب الجلالة والتعليمات ديالو والتبصر ديالو باش وصلنا لهذه النتيجه هذه. وحنا مقبلين على اوراش كبرى في المغرب، وخاصه الاوراش تنظيم كاس افريقيا 2026 كلها اوراش، كذلك كاس العالم 2030، وهذه اوراش مهمه المغرب خصو يتجند لها، ورجال الاعمال وكذلك الشباب، خاصه المقاولات الصغيره والمتوسطه. وهذا شرف لنا اليوم باش نسلطوا بعض الضوء لو قليل على المنجزات الملكيه الساميه.